ما كتنعش مزيانه مسكين الليل كامل وعينك بحال هكذا مبشقلين وصابح خدام وداك الشيء. دير هاد الوصفه هادي هنا تحت اللسان ديالك وغادي تغرق في النعاس. تقبل هاد الوصفه هادي ممكن تساعد بزاف د الناس، كنتمنى تبارطاجيوها لان كاينين اشخاص في امس الحاجه. ما تنساوش راه الدال على الخير كفاعله، وكنتمنى تخليو لي الراي ديالكم في التعاليق بخصوص الوصفه وبخصوص الوصفات اللي كننزلوا في الصفحه. ولا كنتي اول مره كتشوفني ضغط على زر الاعجاب ودير المتابعه باش يوصلك ديما جديد. صليو على رسول الله وكملوا حتى الاخر. وغادي تغرق في النعاس. ثق بيا خويا العز وحسنت هي كذلك اختي العزيزه. ثقوا بخوكم الشريف ولد الدار الضمانه، وما تنساونيش برحمه الوالدين. جوج ديال المكونات فقط قادرين، سمعني مزيان اخويا حسنت هي كذلك اختي العزيزه، سمعوني مزيان. جوج ديال المكونات قادرين يخليوك تنعس بحال شي بيبي. معلقه صغيره ديال العسل، وزيد فوق منها قبيصه صغيره قد هكذا ديال الملحه، وحرك بحال هكذا غير بصبعك، حرك بحال هكذا بحال هكذا، حرك حتى يتفاعلوا، وهز بصبعك بحال هكذا ودير تحت لسانك بحال هكذا عاوتاني هز من الليل. دير هاد الطريقه هادي قبل ما تمشي تنعس، غتغرق في النعاس بحال شي بيبي تماما، وغتولي كذلك تحلم احلام زوينه بزاف. ثق بيا خويا العزيز وحسنت هي كذلك اختي العزيزه. بارطاجيو معكم هذا المنشور هذا على نطاق واسع باش كلشي يستافد الاخوان والاخوات. والا كنتي باقي ماشي ابوني تابوناو مع الفريق ديالنا، راه باقي بزاف ديال الوصفات جايين في الطريق. كان معكم الشريف ولد الدار الضمانه، احبكم في الله وتحياتي. حنا ماشي اطباء وماشي دكاتره، ولكن كنحاولوا ما امكن نبارطاجيو معكم وصفات طبيعيه، وصفات غير مكلفه، وصفات حتى الا ما نفعاتكمش ما يمكنش تضركم بشكل نهائي. داكشي علاش كنتمنى تبارطاجيو باش كلشي يستافد. كيف كنتمنى تخليو لنا الراي ديالكم في التعاليق بخصوص هاد الوصفه هادي، وبخصوص التعاليق وبخصوص اعتذر الوصفات اللي كننزل لكم في الصفحه. يعني بغيتكم تكتبوا لي التقييم ديالكم، واش كتستافدوا من هاد الوصفات هذه. كيف كنتمنى تصليو على رسول الله ونتلاقاو في وصفه جديده. شكرا لكم، السلام عليكم.